هنيئا للشعب المغربي، وهنيئا للجاليه المغربية هنا بفرجينيا، وهنيئا لجميع المغاربة امريكا ومغاربه العالم. الحمد لله حمروا لنا وجهنا، تاهلنا الربع من بعد ما وصلنا للنصف في قطر، ونتمناو ان شاء الله الطريق يكون مستمر، لما لا نحو النهاية ولما لا التتويج. وتهنئا لصاحب الجلاله بالنصر والصحة والعافية ان شاء الله. اليوم عندنا جوج الفرحات تاع مرور 250 سنة على العلاقات المغربيه، لان المغرب هو اول دولة تعترف باستقلال المغرب، واليوم هو عيد الاستقلال ديال امريكا. وعندنا جوج فرحات لان هاد امريكا حتى هي بلادنا الثاني. كان واحد الانجاز عظيم جدا، الحمد لله. كاين استمراريه، كاين استمرارية الحمد لله في النتائج، وهادشي شي كيفرح بزاف. نتمنوا ان شاء الله اننا نوصلوا لل final ونديو la coupe، والمغرب قادر على انه يحقق هذا الانجاز هذا باذن الله. ديما مغرب. Canada. Airport is that way. Canada فين غاديين airport. الحمد لله على هذا الربح هذا. هاد الماتشات بحال هادوك كيتربحوا، عرفوا كيفاش يجريو الماتش. تحية للدراري، تحية للوهبي، تحية لكل شيء، وديما مغرب. مبروك المغاربة كاملين، وان شاء الله المقابلة الجاية نربحوا فرنسا ان شاء الله، وعلاش لا ما نديوش الكاس يا ربي. المستحيل ماشي مغربي. الماتش كان صعيب كما انتظرناه، كل شيء كان تيقول لا راه كندا سهلة راه، ولكن بالعكس كانت صعيبه، ولكن الحمد لله كان التوفيق اليوم. انا مغربي، ديما مغرب. ان شاء الله نربحوا فرنسا ونتقاتلوا ونوريهم شكون مغاربة بصح، ويكون ماتش واعر، وديما مغرب. برافو رحيمي، ان شاء الله نربحوا ماتش جاي، ديما مغرب. كنهنأ المغاربة وشرفونا المنتخب المغربي، وفرحانين بزاف، وان شاء الله غادي نديو الكاس العالم ان شاء الله، و viva ال Maroc. واخا كان واحد الفقصه شي شوية في الشوط الاولاني، ولكن الشوط الثاني ان شاء الله بانوا باحسن مستوى، ونتمنى لهم ان شاء الله التوفيق في المقابلة القادمة ان شاء الله ضد فرنسا، وان شاء الله تنتمناو يا ربي نفوزوا بالكاس ان شاء الله.